أيها الأحبة الكرام، نريد أن نعلمكم أنكم أنتم الآن ذاهبين إلى حرب مقدسة. أنتم الآن ذاهبين إلى سوريا، إلى الشام، لقتل أهل السنة. نعم، أنتم الآن تثأرون من بني أمية. أنتم الآن الشيعة، شيعة إيران، شيعة أفغانستان، شيعة حزب الله. نعم، أنتم الشيعة اللبنانيين والفلسطينيين. أنتم الآن ستذهبون إلى الشام، إلى حرب مقدسة. نعم، أنتم الآن نجهزكم للذهاب لهدم مساجدهم وبناء الحسينيات. وإن كان بين أهل السنة رجال فليتقدموا ونحن لهم بالساحات. نعم، إن كان بين أهل السنة رجال يريدون أن يدافعوا عن مساجدهم ويريدون أن يدافعوا عن الصحابة، يتفضلوا إلى ساحات النزاع. أيها الأحبة، نحن الآن نتجهز لقتال هؤلاء. أيها الأحبة الآن ملتهين، شاغلتهم الدنيا، شاغلتهم الأموال، شاغلهم القعود. الآن وقتنا أيها الأحبة، الآن وقتنا. لبيك لبيك لبيك. نعم، الآن ننكل بالسنة، الآن نثأر من السنة. نعم، نحن الشيعة نثأر من هؤلاء. وقلت لكم قبل قليل إن كان بينهم رجال فساحات المعارك موجودة. لبيك لبيك لبيك.